علي بجف الروح فرحان احطها، يا علي بجف الروح فرحان احطها، تبايع وعلى الشباك خطر دخطها. حار صيتك يجو بس ينقط برد، اسد يا اسد يا علي مدري انت سد، العرش مو شاعر لكن كاتب لبيت باسمك وفن على بيت الله ليرد. قطره قطره على السطر خلاها، قطره على السطر خلاها خاف يصير عطش بالبصره حتى تطيح على البصره. فن انا شوفن موسى ظل ساعي بريد، يدز الله وياخذ من اسراركم، بردن ابراهيم نيرانه تصيح، فرق ما بين الحطب وخيامكم. ولا زلنا نتنقل من امير الى امير، ولا زلنا في مملكة الأمراء من مدينة الأمير عبد الأمير الفتلاوي، ولكن أرى من التجاوز أن نقرأ دارمي في حضرة جمجمة الدارمي الأستاذ حسن أبو الحديد. من كنت شابع قيض ردك تجف ياي، الموسم جزا وشي فيه من يحضر الماي. الامتداد الامتداد الشرعي والشعري للامير عبد الامير الشاعر امير الفتلاوي، فليتفضل مسبوقا بالصلاه على محمد وال محمد. الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك لكم هذه البيعة العظيمة، ألا وهي بيعة مولانا أمير المؤمنين، جعلكم الله من الموالين والسائرين على دربه. إن شئتم أن نبتدئ، صلوا على محمد وآل محمد. بس الصوت شوية، رحم الله والديك. عندما جاءت السيدة فاطمة عليه السلام والدة أمير المؤمنين وهي تحمله باتجاه الكعبة، تغيرت ملامح الكعبة فرحا، فخاطبتها السيدة قائلة: خيا قبل شوية شو مالك نفس؟ اش عجب من شفتيني قحيت عرس؟ خيا قبل شوية شو مالك نفس؟ اش عجب من شفتيني قحيت عرس؟ والجدار اش ماله فك حلقة من جيت الظاهر اشتمني وطلع جوعان حس. وليدي سالوفة وتنين الحق يصير، والله قدر طولهم طلعوا ترس. اللسن تعرج وابن عكازة وكليم وألف حاتم ينصب بوجه النحس. خيا قبل شوية شو مالش نفس؟ اش عجب من شفتيني قحيت عرس؟ والجدار اش ماله فك حلقة من جيت؟ الظاهر اشتمني وطلع جوعان حس. وليد سالوفة وتنين الحق يصير، والله قدر طولهم طلعوا ترس. اللسن تعرج وابن عكازة وكليم وألف حاتم ينصب بوجه النحس. الضوش ما طش نقدر نحجمه ويغيب، بشيشة الفانوس يخفى وينحبس. وابن عكس الضوى ما يلم حال، بشك وضحكة واقف سلول وضرس. ببطني بعده بس أحس طارية غاد، تشيلة تسبق صوتها من تلمس. ببطني بعده بس أحس طارية غاد، تشيلة تسبق صوتها من تلمس. الطيلة مثل إنسان ما فزز لطير، قبال كل عش ينشف ويخضرس. الطيلة مثل إنسان ما فزز لطير، قبال كل عش ينشفي ويخضرس. أول صيار الندب مقفى يطيح، ترف لكن بالوغى يرش في الشرس. حيدر مراية زلم ملقاها موت، ملقى نص الليل موت بعين أمس. حدي حيل
وماكو عنده اصبع طويل وما يميز الخنصر على البالوسط بشفه ماي الدنيا بس ما شفته يوم عازل الحاشيته من نهرانه شط بوقت من شان الضماير كلها عوج لليميل المرتضى يحطونه خط ولذا ثوبه الترقع مو هبا مزقوا لجل الحروف الطانقط الغيم حد حيل وماكو عنده اصبع طويل وما يميز الخنصر على البالوسط بشفه ماي الدنيا بس ما شفته يوم عازل الحاشيته من نهرانه شط بوقت من شان الضماير كلها عوج لليميل المرتضى يحطونه خط ولذا ثوبه الترقع مو هبا مزقوا لجل الحروف الطانقط الغيم عركه والمطر فزعت غريب الغيم عركه والمطر فزعت غريب البدو ذبحه ولا تجي بيوم القحط وعلي ذبحه ولا تجي مجوع يتيم الراس حار يموت الغيم عركه والمطر فزعت غريب البدو ذبحه ولا تجي بموسم قحط وعلي ذبحه ولا تجي مجوع يتيم الراس حار يموت اذا حق انصفط صلوا على محمد وآل محمد. حار صيتك حار صيتك يشوي بس ينقط برد حار صيتك يشوي بس ينقط برد أسد يو أسد يا علي مدر انت سد حار صيتك يشوي بس ينقط برد أسد يا أسد يا علي مدر انت سد العرش مو شاعر لجن كاتب لبيت باسمك وفن على بيت الله ليرد انت جد الورد قبل ابتدوا بيك والدليل الطيل المنشز حقد الميت نبلله بقبرك يلا عود من دفنا نبلله بماي الورد حار صيتك يشو بس ينقط برد أسد يا أسد يا علي مدر انت سد العرش مو شاعر لجن كاتب لبيت باسمك وفن على بيت الله ليرد انت جد الورد قبل ابتدوا بيك والدليل الطيل المنشز حقد الميت نبلله بقبرك يلا عود من دفنا نبلله بماي الورد منين ما ضوقك ترد عافيتي سيف منين ما ضوقك ترد عافيتي سيف وين ما كتبك عس شاطب هند القالش تفوق اعتذر ما واعبيك انت من تعطس يطيح الف بنود اللي يدري خصمانته قبل جيلين مات وماتوا بظهره بزر ولد الولد